توقف عن السعال. اسكب 250 مل من الماء في قدر وضعه على النار حتى يغلي. سنحتاج إلى 9 ورقات من أوراق الغار. ضيفي أوراق الغار إلى الماء المغلي. قم بعصر عصير ليمونة. الجرعات العالية من فيتامين سي الموجودة في الليمون تعزز المناعة وتقلل من التهاب الحلق. أضيفي 3 ملاعق كبيرة من العسل. العسل له تأثير مهدئ على الحلق، وهو واحد من أعظم الحلفاء في مكافحة الأغشية المخاطية الملتهبة. اسكبي المزيج في جرة زجاجية. اتركيه حتى يبرد واحتفظي به في الثلاجة. يجب على البالغين تناول 2 أو 3 ملاعق كبيرة في اليوم. أما الأطفال فيمكنهم تناول 2 صغيرتين في اليوم كحد أقصى. شكرا.